اصير مشهور مثلك، تصيرين احسن مني واحسن مني واحسن مني وتحطيني بجيبتك. بس اشتغلي على نفسك، اشتغلي على نفسك واشتغلي صح، وامني باللي انت تسوينه. يعني كوني مؤمنة صادقة وعفويه وغير متصنعه، ولا تجاملين على حساب نفسك ولا تبالغين، وخليك قلبك عدل وقبل فلتر قبل يطلع للناس، وشوف الناس شلون تحبك وتتقبلك بدون اي حواجز. المهم تكونين مؤمنة، لا تقلدين احد ولا تاخذين شخصية احد. نافسي على محتوى حلو، سوي مثله كلش تمام، بس لا تكونين copy paste عن الشخص نفسه. يعني لا تكونين copy paste عن هذا الشخص اللي انت حابة محتواه وعاجبك تكونين مثله. اخذي محتواه، اخذي شبه محتواه، بس لا تاخذين محتواه نفسه. اخذي غيري بيه، ضيفي لمساتك انت، ضيفي شخصيتك الحلوة. يجوز انت تضربين اكثر من ذاك الشخص، ما تعرفين، ما تعرفين. شفتي makeup artist عجبتك طريقتها بالمكياج، مو غلط، مو غلط، هو مو احتكار، ما حد محتكر محتوى، كل من يريد يسوي اللي يعجبه، بس ضيفوا لمساتكم انتم، ضيفوا شخصيتكم على اي شيء. يعني لا الشخص حتى نفس الحركة ونفس الصوت ونفس الهايه وتفشلون، اقسم بالله تفشلون. سووا الشيء اللي يعجبكم بس بشخصيتكم انتم وبلمستكم انتم. كونوا عفويين صادقين، اصحاب مبدا انه رقم واحد واحد ما يصير اثنين، وخليش طبيعية. شوف هيك تفتحين قلوب الناس كلها وتطبي لها، حتى اعدائك يحترموك، حتى اعدائك يتابعوك، حتى اعدائك اللي يسقطون بيك ويحاولون يزيحوك من الطريق، هم بنفسهم كلش يحترموك وهواي قاعد يتعلمون منك، والله العظيم وروح ابوي، يعني هاي حقيقة اساليني. فخليش دائما مؤمنة بنفسك، تصيرين احسن من اي واحد بالدنيا.